بوجه الدبس. تشترك بالقناة، ما تقول ليش بيك، ايش خسران؟ اشترك اشترك، رحمة لدينكم، بالحسين ما يصير، بالحسين. هناك ابغى يمك اتناقش وياك. خلنا مو بيسك، خلنا مو طلع. خرب وجهك. والله العظيم اقسم بالله تشوف حلقات كاملة الي بالتلفزيون وحق علي بن ابي طالب وحق هذا الله، حلقات كاملة الي، بس شنو؟ اليوتيوب واحد والبيجو واحد والشعر واحد. ما تراويني فردة عزة؟ تراويني اياها؟ فما حبيت انا اظهر اسمي وهاي. لا اخوي، هو الكتاب بين من عنوانه حبيبي، انت بدون لا ما بعد نكتب قلب. ونبحث. بدون ما نكتب العنوان بنلقاه. يعني حلقة كاملة، انا حتى ويا نزال الفارس طالع الله وكيلك. ولك انت شنو؟ ابو لغفه ابو خيشه. خلي شوي نبز الاخوان، شو تقولون؟ عيارك كسر. انا ويا اخوتي اترك الشبكة، هو شبكة شلون؟ شبكة ما شبكة، شبكة شلون ترسى؟ هو ما تبترس، ما تبترس، بس هم مو زين وياي، شو اسوي لهم؟ هذا قاعد يضرط، هذا قاعد يضرط، قاعد يضرط. صاعدين بي شعراء خطرين. احمد الكويتي ايش قال؟ هو الولد الكويتي كاتب، احمد الكويتي هو كويتي. اشكرك على هاي المعلومة. كل وحده كاتب، بس تسمع شنو ابداعك؟ قلت له انا احب مستمع. انت تحب بنية؟ هالبنيه شنو من صعدت انا؟ صعدت وياي سوا البنية، صعدنا انا وياها سوا. اثنيناتنا سوا صعدنا. قالت البنية راح اقرا قصيدة واريد كرار الحني يجاوبني. وانت مطحتي ابن مطحتي، وانت عاوي وحضرات براتك، وانت تاولي. تاولي. شعر. قالت لا كرار اقرا، انت قائد الارهاب وانت قائد الامكي، سولف. وانت قائد هذا اللي امك يحضر. صادق. لحد 5 الفجر نقرا شعر بس انا وياها. قلت الناس العالم خد تقرا. قالت طفلة البنية، قالت لا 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 شباب اعطوني مجال. يابا تفضلي، حبيتي تقرا شعر؟ قالت لا اريد كرار الحنين يعيد القصيدة مال ادفع بالبلم ما ادري بغير. قلت له عمي انا اكره هالقصيده، قاريها مو الف 7000 مرة. يوم بهذه قصيدتي ادفع بعير بكس امك ولا ادري بيك. يا سيزر يا كيكاوي يا دانيال، اقسم بالله الكريم اسمع لشيخ البنية، يعني شلون ال music. خيس ابن الخيس، انا على ابوك لابو شرفك. نبات اخر شيء والله العظيم سوت بث خاص، قالت الكريم عليك العباس ابو فاضل، عليك الامام الحسين، اقرا لي مال ادفع بالبلم ما ادري، اقرا لي اكثر مرة خلينا ننام. احتراماتي للمتابعين، شو نسوي الموقع؟ عدل يا بنيه، وانتم كلكم اخوتي ومعدلين. معدل، انت معدل. انت فد واحد جربه ابن خلصت. سمعنا شعر على الحب. اقول لك هذا حموده موجود وسيزر موجود. لا لا منك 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 نريد منك. لا امك موجود، شنو نسيته؟ حبك مو مال حرب وفراق يا اخي، انا احبك ضعيف لا تحاربني، لا تسأل علي. يا ذاك الخرل ابو العليك، اي رباط مو رباط، رباط هتلي، رباط مو رباط، رباط هتلي، تسكت لا اقوم احمسك بل برجلي. الله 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 على احساسكم، الله على احساسكم. يلا لا صدقوني الكل ينام، تعال شو انام.